بقالي كذا يوم محتاسة حرفيا. لو شفتوا المنظر بجد بجد هصعب عليكم، بس الحمد لله على كل شيء، كله بيعدي. تعالى اوريكم المنظر بقى عامل ازاي وايه سبب المنظر اللي انا فيه دلوقتي ده. انا مش عايزاكم تتخضوا من المنظر اللي هتشوفوه، هوريكم بقى بالتفصيل كده حاجة حاجة. بصوا ده باب الشقة، ده الجزء اللي في وش باب الشقة، ودي كده السفرة. هي اصلا ده مش مكانها، هي مكانها كان في حتة تانية وانا نقلتها، وهقول لكم طبعا ليه. فطبعا عشان انقل النيش بتاع السفرة كان لازم افضيه كله، فالنيش كله هنا اهو زي ما انتم شايفين كده. وده كده الجزء التاني بتاع الريسبشن. طبعا السجاد كله متشال من مكانه، وفاضل البوفيه. يعني نقلت السفرة، هي كانت هنا، السفرة كانت في الجزء ده كده، والنيش كان في الوش هناك. فاضل بقى البوفيه هوديه هناك. ليه بقى كل ده؟ بصوا كده، عندي الحيطة دي واقعة، فمحتاجة ضروري جدا ان هي تتعمل. وفي اجزاء تانية برضو هنا كده في الجوانب مشرخة، هنا وهنا زي ما انتوا شايفين كده. فطبعا عشان الجزء ده يتظبط فكان لازم ان انا افضيه واشيل السفرة خالص، فوديتها هناك زي ما قلت لكم. فقلت بقى بالمرة ايه، من باب التغيير انا هثبت السفرة ان شاء الله ان شاء الله هنا، هسيب النيش هناك، وهجيب البوفيه جنب النيش هنا. والجزء اللي كان فيه السفرة اصلا ان شاء الله هيكون فيه بقى حاجة تانية خالص، يعني هعمل له تغيير تاني. فعايزاكم بس اهم حاجة تدعولي، عشان انتوا عارفين البيت لما بيبقى فيه عمرة بيبقى الوضع طبعا عامل ازاي. فربنا يقويني على الايام اللي جاية دي، وتعدي على خير وتخلص على خير، والحمد لله على كل شيء. ما دامت الحاجة يعني الحمد لله خير، مش حاجة وحشة يعني، الحمد لله. بس المهم ربنا يقويني عليها. فلما اخلص باذن الله هوريكم بقى الشكل النهائي هيكون عامل ازاي، علشان في شوية تغييرات كده كتير انا هعملها، فان شاء الله ان شاء الله تطلع زي ما انا عايزة.